السلام عليكم الاخوان. غنخليكم مع الفيديو ديال الصحفي معتز مطر. غتشوفوا شنو قال على القرار الخاطئ ديال الجزائر او الحكومه الجزائريه في حق المنتخب الوطني للمحليين المشارك في الجزائر، وتشوفوا شنو قال. خليكم مع الفيديو. هي يعني هذه المشاهد عشان كده خليته اخر حاجه. فصل من فصول الخصومه وتصغير الدماء والتصرفات الصبيانيه بين النظام الجزائري والمغربي. فصل جديد من الخصومه الغبيه بين نظامين قرروا يقطعوا العلاقات ما بينهم ويخلقوا معاناه كبيره بين شعبين جارين تجمعهم اللغه والدين والثقافه والعادات والتقاليد والنسب. بطوله كرويه على الاراضي الجزائريه، بطوله افريقيا للاعبين المحليين. كل المنتخبات الافريقيه بتستعد للذهاب للجزائر للمشاركه في البطوله. لكن ازاي نعدي الفرصه؟ لازم نلعب بشكل صبياني ونخلق مشكله اللي بتحدث كل مره، والضحيه الشعبين. من يوم 13 يناير لحد 4 فبراير هتحتضن الجزائر بطوله افريقيا لكره القدم للفرق المحليين اللي ما بيشاركش فيها مين؟ اللي هم المحترفين. بتلعب فيها المنتخبات الوطنيه المحليه، تضم اللاعبين اللي بيلعبوا في الدوريات المحليه جوه افريقيا. الاتحاد الافريقيه بدات تستعد، هتنطلق بعد اقل من اسبوعين، النهارده 12 يوم. المنتخب المغربي واحد من اقوى المنتخبات اللي بتشارك في تلك البطوله، هو اصلا بطل المسابقه مرتين ورا بعض، 2018 على ارضه و2020 في الكاميرون. المغرب ماشي محتفظ باللقب، يعني هو حامل اللقب. طبعا وجود المغرب مهم جدا في البطوله، ده كل ده من قبل ما يبقوا رابع العالم. البطل مرتين ورا بعض، انجاز عملته غير مسبوق، عملته الكره المغربيه بطوله كاس العالم اللي فاتت. كله دلوقتي بتتجه الانظار لمنتخب المغرب واداء منتخبه هيكون بلاعيبته المحليين. لكن فوجئ العالم ببيان اتحاد كره القدم المغربيه بيعلن فيه موقفه من المشاركه في البطوله الافريقيه في الجزائر. بقول لك مشاهد يعني صبيانيه. تمت الاشاره الى مراسله الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم للاتحاد الافريقي بخصوص احترام بنود دفتر التحملات لاستضافه البطوله الافريقيه، خاصه فيما يخص تسهيل ظروف المنتخبات المشاركه، حيث طالب المغاربه بسفر المنتخب الوطني الى مدينه قسنطينه التي تستضيف مباريات النخبه المغربيه عبر رحله مباشره. المغرب عايزه ايه؟ رحله لمنتخبها مباشره من الرباط، طياره خاصه للخطوط الملكيه المغربيه. وفي حال ذلك رفض ذلك فقد قرر المكتب المديري بالاجماع عدم المشاركه في هذه البطوله. تخيل انت، الشقيق بيطلب من شقيقه ان انا اوصل بطياره مباشره، اطلع من الرباط اوصل قسنطينه بطيارتنا. الاتحاد الجزائري لكره القدم قال الجزائر مش ملزمه بده من خلال نص قوانين الكاف. الاتحاد المنظم ملوش دعوه بالتنقلات الخارجيه للفرق القادمه، هو ليه دعوه بالاستقبال في المطار والتنقلات الداخليه بس. ده رئيس لجنه التنظيم الجزائريه رشيد اوكاني، وده ايضا كلام للوهله الاولى لا غبار عليه. معنيه بتنظيم على المستوى الوطني، لان المفروض اوني دون نو زوبليغاسيون، حنا مجبرين باش نصيروا لو ترونسبور على المستوى الوطني، معناه تنقل اي فريق من مدينه لاخرى. واما بالنسبه للتنقل حتى حضور التظاهرات، كل الفرق 17 باش تجي للجزائر هو على عاتق الفريق اللي راح يتنقل. يعني فين المشكله بقى؟ المغرب بتقول لك انا حق اروح على الجزائر على طول بطيارتي، الاتحاد الجزائري بيقول ان نص الكاف بيقول انا ماليش دعوه بالتنقلات الخارجيه، انا ليا دعوه بالتنقلات جوه بس. الناس بدات تخمن من خلال رد الاتحاد الجزائري ان هم مثلا فهموا ان المغرب عايزه الجزائر تتحمل تكاليف انتقال المنتخب المغربي. بقول لك وده كلام نفاه المسؤولين المغاربه ان الموضوع مش تكاليف، الموضوع السماح يا اهل السماح. ان ما يتم تداوله نتاج لفهم خاطئ لما عرض تنفيذيه اتحاد الكوره بشان شرط مشاركه المنتخب المغربي، ونفى ان يكون المغرب قد طلب تامين رحله خاصه ببعثه المنتخب المغربي، وان طلبه كان السماح. ترخصوا لنا النطاح بطياره مغربيه يوم 10 يناير في الجزائر اللي بتحتضن مدينه قسنطينه اللي بتحتضن مباريات مجموعه المغرب، تاتي من الرباط مباشره. الجزائر منعه، مش مديها الموافقه على كده. هذا المطلب مشروع وليس تعجيزي، ويندرج ضمن مهام اتحاد كره القدم الافريقي لكره القدم. ما فيش اي حاجه. لما تشوف الموضوع فده ظاهريا يبدو ان كلامه صح وده كلامه صح. فين المشكله؟ فين الازمه؟ لا حضرتك، الازمه لا في الكاف ولا في الاتحاد الجزائري ولا الاتحاد المغربي، الازمه في حته تانية خالص. يعني كل دي خشوع زي ما قلت لك، موضوع كريستيانو لا دي دعوه بالكوره، لا دعوه بحاجه، الحكايه قصه تانية خالص. الجزائر تغلق مجالها الجوي امام الطائرات المغربيه في تصعيد جديد للتوتر. الكلام ده من امتى؟ من اكتر من سنه و3 شهور، سبتمبر 21. هنا الازمه ازمه سياسيه ومالهاش علاقه بالكوره، زي ما لهاش علاقه بين الشعبين، زي ما هي ما لهاش علاقه بين الجيران. ازمه سياسيه بحته بين النظامين، عسكر الجزائر
وملك المغرب. يعاني منها الشعب وتعاني منها المنتخبات وتعاني منها الجماهير. الاتحاد المغربي يقول لهم اسمحوا لي اسافر مباشره. المسؤولين الجزائريين بيقولوا البعثات المغربيه اصلا مسموح لها انها تسافر مباشر، لكن هي اللي ما بتعملش كده. تصريح غير منطقي شويه لكنه اتقال، والحقيقه انك قافل الحدود. هل الجزائر متعنته ولا السلطات المغربيه بتخلق مشكله من فراغ؟ المسؤول الجزائري بيقول لك اتحدى اي حد يقول لك ان تم منع المنتخب المغربي من دخول الجزائر. كله بيحوم حوالين ثغره الطيران المباشر. المغرب هتخش عادي، لكن هل مسموح ليها تيجي طياره مباشره من الرباط؟ ليه ما حدش بيجاوب على السؤال ده بشكل واضح؟ بشكل واضح. هل اللي حصل بمشاركه المغرب في بطوله العاب البحر المتوسط كان تعنت من سلطات الجزائر ولا اختلاق مشاكل من السلطات المغربيه؟ فاكرين ساعتها البعثه المغربيه كانت راحت ازاي في العاب البحر المتوسط؟ عشان بس ورا فقط اسبوع البعثه المغربيه في رحلتها التي انطلقت من مطار محمد الخامس صوب تونس عبر طائره خاصه في رحله جويه استغرقت 2.5 ساعات، تتوقف من مطار قرطاج 4 ساعات على ان تتجه بعد ذلك الى وهران التي ستحتضن المنافسات. قاعدين نلف وندور على بعض ونلعب ألاعيب يعني ملهاش اي لازمه. انت مش عايز طيران مباشر، لف وندور ليه؟ الموضوع ده تحس بصعوبته وانت مش بسهوله قرايه الخبر. وهو الموضوع اللفه دي حاجه رخمه جدا وفي غايه الاستفزاز. بلدين عربيين شقيقين مسلمين افريقيين اشقاء، تضطر تلففني كده. لو بصيت على الخريطه تعرف قد ايه الحكايه دي مستفزه. بص حضرتك اهو المغاربه كانوا هنا راحوا كما شفتوا الاخوان، الجزائر ما بغاش تحبس على هاد الحقد وهاد الطريقه اللي كتعامل معها مع المغرب بصفه عامه، الشعب والحكومه وكل شيء. وحنا كمغاربه حنا كنرفضوا هاد الطريقه هذه. وانا من جهتي انايا انا اصلا ما باغيش المنتخب المغربي يمشي يشارك اصلا في هاد الشان. والمهم شكرا على المتابعة، السلام عليكم.